مرحبا وكيف الحال؟ وجبة السحور هي من الوجبات الجيدة اللي بتساعد كبار السن وصغار السن والمرضى على إتمام عملية الصيام بأكمل وجه. لكن كالعادة التطبيق الخاطئ للأشياء الإيجابية والصحية في حياتنا بيدمر كل فوائد حتى صيام رمضان. استمرارك في تناول أطعمة خاطئة أو تسحرك في أوقات أنت ما لازم تكون أصلا تتسحر فيها بتدمر صحتك وبتعيق فرصة الشفاء الوحيدة في رمضان وبتدمر فوائد الصيام. في الاستبيان اللي سألناكم إياه بيّنت إنه 50% من اللي بيحضروا القناة ما بتسحروا، هذا إشي إيجابي، و30% من اللي بيحضروا القناة لما بتسحروا صح. لكن 20% من اللي بيحضروا الفيديو حاليا هم أشخاص بيحرصوا على تدمير صحتهم في رمضان بوجبة السحور. في حلقتنا لليوم حنتناول وجبة السحور من أكثر من زاوية. حنسأل عن قديش كمية المية اللي نشربها في هذه الوجبة وبرمضان بالعموم، قديش هي كمية الأكل اللي نتناولها وإيش طبيعة هاي الأكل اللي تفيدك وما تأذيك. حنحكي عن الأطعمة اللي بتمنع شعورك بالعطش، وحنحكي عن الأطعمة اللي ما بصير تاكلها في أي حال من الأحوال نهائيا. في بداية حلقتنا لليوم أكيد حط لي بالتعليقات إيش أنت بتتسحر في رمضان، وهل بتتسحر أو لا، واكتب لي بالتفصيل ايش بتاكل. خلينا نتناقش ايش في من اكلك في التعليقات بيأذيك وبدمر صحتك على الاكيد. واكيد جيب مسبحة وورقة وقلم، واذا انت بتحضر بعد الفطور وفنجان قهوة خلينا نسجل كل التفاصيل وراجعين بعد الفاصل. اول موضوع بدنا نتناقش فيه اليوم اللي هو متى افضل وقت تتسحر فيه. الافضل وقت تتسحر فيه بيعتمد بكل بساطة على حالة الشخص الصحية. يعني إذا أنت مريض سكري وبتعاني من مقاومة الأنسولين وعندك زيادة بالوزن أو عندك زيادة بالضغط، عندك تكيس مبايض، من الأمراض المزمنة اللي بتواجه تقريبا 60% من البشر، فوجبة السحور في الوقت اللي بتتسحر فيه بالعادة يعني قبيل الفجر أساسا مش مزبوطة، لأنه أنت بكل بساطة هذا الوقت فترة اللي جسمك بصنع فيها السكر، فاستهلاكك لأي نوع من الطعام في هذا الوقت حيرفع السكر إضافة للسكر المرتفع أساسا. معناته حيمنع سحورك من شفائك، خصوصا إذا أنت من الناس اللي بتسهر من الفطور للسحور. أساسا عملية سهرك بتدمر صحتك، ووضعك لوجبة السحور بعد نهاية السهر بتضاعف من كمية تدمير الصحة وبتمنع من شفائك بالليل. إذا أنت ما عندك مشاكل صحية في أي وقت بتختاره للسحور ما بيفرق، لكن اللي بهم الأشخاص اللي عندهم وهن وضعف وهم منحاف وما بده ينحف أكتر، أو الأطفال أو المرضى اللي عنده وهن وبده يصوم رمضان وعنده القدرة يصوم رمضان. أكيد أفضل وقت للسحور بكون آخر إشي بيقدر قبل ساعات الإمساك بكل بساطة، لأنه بده ياخد أكبر قدر من السعرات، وحنحكي إيش ياكل في هاي الفترات. أما السؤال الثاني لليوم هو قديش كمية المي اللي أشربها من بعد الفطور إلى السحور. الرسالة هاي للأشخاص اللي بيحاول يتحول لجمل في رمضان. الجمل عندهم أماكن كتير لتخزين السوائل الزيادة في الجسم، بس أنت ما عندك. وحتى الجمل بيخزن المي على شكل دهون في سنامه، اللي بيستخدم سنامه لتنتيج الطاقة، وهاي الطاقة أثناء تصنيعها بتعمل له مي بما يكفي. فما تشرب مي إلا لما تشعر بالعطش. ما تسمع لآراء الخبراء اللي بيحكي لك اشرب 8 و9 أكواب بعد الإفطار، لأنه شربتك هي مي، طعامك فيه مي، فاشرب لما تشعر بالعطش. إذا أنت من الناس اللي بتستهتر بصحتك وبتركز على النشويات بعد الإفطار، الجيمات وقطايف بالإضافة للخبز والرز والعصيرات وعصيرات الفواكه والحلويات، عزيزي أنت رح تعطش غصب عنك، فاشرب لما تعطش، لأنه إذا ما شربت حتموت من العطش في اليوم الثاني. وأساسا لما بتاخد نشويات حتعطش، فاشرب لما تعطش. الأشخاص اللي بيعملوا كيتو لو كارب أنت مو بحاجة لتشرب كميات كبيرة لأنك أساسا ما بتعطش، فيعني يلا ممكن على فترة السحور تشرب لك نص كوباية وربع كوباية اللي تروي عطشك، فاستجب لجسمك. فزيادة شربك للمي زيادة عن حاجتك وتحولك إلى جمل بكل بساطة بزيد من كمية المي المحتبسة بسوائلك، وإذا أنت عم تاخد معها سكريات فبترفع ضغطك وبتهلك فيها كلتك، وبتصير رايح جاي على الحمام بعد الاستيقاظ إذا أساسا قدرت تنام كويس من كتر ما شربت مي. عملية التبول الزايدة بتخليك تفقد المغنيسيوم والبوتاسيوم، وكلاهما لما تفقدهم في جسمك بيعملوا اضطرابات في عضلة القلب وتسارع، بيزيدوا من مقاومة الأنسولين وبيخلوك تجوع أكتر وبيمنعوك من أنك ترتوي أثناء فترات الصيام. أما بما يخص إيش لازم ناكل بفترة السحور،
فلازم تكون وجبة السحور اللي حتختارها بتمتاز بخمس خصائص رئيسية. الخاصية الأولى إنها بتمنع شعورك بالجوع أثناء النهار. الخاصية الثانية إنها بتمنع شعورك بالعطش. الخاصية الثالثة إنه هذه الوجبة عمالها بتمنع استخدام عضلاتك لإنتاج الطاقة أثناء الصيام. الخاصية الرابعة إنه لازم تكون هذه الوجبة خفيفة فما تعطل نومك العميق بعد السحور. أما الخاصية الأخيرة إنه لازم هذه الأكلة ما ترفع السكر عندك، خصوصا إذا أكلتها في فترات الصباح أو قبيل صلاة الفجر. حتى نحقق الشروط الخمسة لازم تكون أكلك غني بالأملاح خصوصا البوتاسيوم والمغنيسيوم، غني بالبروتين حتى يحمي عضلاتك، غني بالدهون حتى يعطيك شعور بالشبع طول فترات الصيام، بالإضافة أنه يكون في ألياف حتى ما يخليك تاكل كتير فتضلها الوجبة خفيفة. الأكل الغني بالأملاح بالإضافة للألياف عم نحكي عن مصادر المغنيسيوم والبوتاسيوم. هذه الأطعمة الغنية بالمغنيسيوم والبوتاسيوم أول إشي بتعطيك شعور بالارتواء، بتمنع انخفاض البوتاسيوم اللي ممكن يؤدي لاضطراب عضلة القلب أو يؤدي لجفافك ويؤدي لتشنج عضلاتك ويخليك تجوع بطبيعة الحال. فالأشخاص اللي بيكون عندهم نقص في البوتاسيوم بيرتفع ضغطهم وبيجوع وبيشتهي الحلويات خصوصا أثناء الصيام. وين موجود البوتاسيوم والمغنيسيوم؟ موجود بالأوراق الخضرية، موجود بالسلطات، موجود بالبندورة، موجود بالخيار، موجود حتى بالبقوليات. البقوليات الفول والحمص واللي بناكلها بشكل عام، حتى العدس من أغنى مصادر البوتاسيوم اللي ممكن تاخذها، بالإضافة لاحتوائها على كميات منيحة من البروتين وحتى الألياف. أما الطعام الثاني لازم يكون غني بالبروتين، فتناولك لكميات كويسة للبروتين بتخليك تشبع أسرع أثناء تناول وجبة السحور، فبتخليك تشبع حتى قبل ما توصل لمرحلة الامتلاء، فبتنام وانت خفيف. هاي الأطعمة الغنية بالبروتينات عم نحكي عن البيض، فهو أفضل أنواع البروتينات اللي ممكن تاخذها في وجبة السحور، بالإضافة أنه ممكن تاخذ البقوليات والأجبان. ما بفضل انك تاخذ سحورك يكون فيه لحم، لانه اللحم بيحتاج وقت لهضمه، وانك تاخذ اشي بيستهلك طاقة ووقت لهضمه بعده مباشرة تنام، بيعمل لك عسر هضم ما بيخليك تنام كويس. طبيعة اكيد ما تاخذ اللحوم المصنعة حتى لو كانت خفيفة، لانه املاح الصوديوم اللي فيها غير انها مسرطنة برضه بتخليك تموت من العطش في اليوم اللي وراه. اكيد لازم تكون وجباتك غنية بالدهون، مش معناتها تشرب الزيت شرب، وإنما البيضة الواحدة اللي بتحتوي على 7 جرامات بروتين فيها 5 جرامات من الدهون، بتشكل 60% من السعرات اللي فيها. فبإمكانك تضيف شوية زيت على سلطتك، تضيف شوية زبدة على العدس اللي انت عمالك بتشربه، بيخلي ليك تشبع أثناء الصيام لحتى وقت الفطور في اليوم اللي بعده. أما إيش هي الأكلات اللي تمنع شعورك بالعطش؟ أكيد هي الأكلات اللي حكينا عنها في الفقرة السابقة، هي أكلات غنية بالبوتاسيوم والمغنيسيوم اللي بتعطيك شعور بالارتواء، معتدلة في الأملاح زي الأجبان فرضا المش مالحة، عم نحكي عن البيض، عم نحكي عن البقول، الخضار الورقية، البندورة، الخيار، غنية في المي والبوتاسيوم بنفس الوقت، ومعتدلة في الصوديوم. أسوأ ما يمكن تاخده في فترة السحور وبيخليك تموت من عطش طول اليوم هي العصيرات، عصيرات الفواكه، هي السكريات، هي الخبز، هي الرز، لأنه هدول بالسكريات بيستهلكوا البوتاسيوم، واستهلاك البوتاسيوم معناته شعور بالعطش وارتفاع في ضغط الدم، بالإضافة لاحتباس السوائل. وبنهاية حلقتنا اليوم اكتب لي بالتعليقات، هل أنت من الناس اللي بتتسحر ولا ما بتتسحر؟ والأهم من هيك، بتلاحظ أنك لما بتتسحر بتموت من الجوع؟ بالأيام اللي بتنسى السحور ما بتجوع؟ هذا بيعتمد على انت ايش تسحرت، فاكتب لي بالتعليقات ايش بتتسحر، خلينا نتناقش نشوف ايش افضل سحور ممكن انت تتسحره في التعليقات. بنهاية حلقتنا اليوم اكيد اذا شفت المعلومات بالفيديو مفيدة لا تبخل على غيرك بالشير، لانه زكاة العلم اكيد خير وزكاة العلم نشره. ما تبخل على حالك بانك تنضم للقناة او تكبس على شارة الجرس حتى يجيك اول باول اشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة بتفيدك انت. اعمل لايك، والاهم من هيك انضم لعالمنا الرائع بالفيسبوك، عالم سمارس كيتو اند فاستنج بلانيت. هذا العالم اللي بيضم 130 ألف شخص من حول العالم العربي، كلهم بيساعدوا بعض في الكيتو والصيام المتقطع. كل ما يتعلق بالحلقة من مصادر موجود في التعليقات، مثبت في التعليقات مقالة لها علاقة بالموضوع مكتوبة كتابة بتلخص ما في الحلقة. بالإضافة أنه ممكن تتواصل بعيادتنا ب www.samarasketolife.com. وأكيد إذا بدك تعرف 7 طرق أو 7 خطوات أو 7 نصائح لخسارة 7 كيلو في رمضان،
احضر الحلقة الموجودة هون. بشوفكم على خير. بتقدروا تتابعوني على الانستغرام والسناب شات والتيك توك. بأمان الله، مع السلامة، باي.